وقفناه بسبب ضغط المباريات وضغط الدوري، وقلنا نشوفونه وانتم رايقين كذا. خلينا نشوف تقرير عن حلبة الريم، طبعا حلبة سباقات سيارات، فيها التقرير. والله هذا فريق مبتدئ، فيه أنا شخصيا والأمير محمد بن فهد، وإحنا بس نشارك في الراديكال، في بطولة الراديكال. والحمد لله بدينا الفريق في أول الموسم هذا، ولسه إن شاء الله في تطور، من تطور لتطور. إحنا طبعا كبداية بداية حلبة الريم كويسة، ما تقارن بحلبة أبو ظبي أو حلبات الفورمولا 1، ولكن الحمد لله قناة حلبة كويسة وتوفي وتؤدي الغرض. والله الحمد لله أنا قدمت جهد كبير وخذيت المركز الرابع، لأني بادي من البتلين، وكان عندنا حصة الصباح اللي هي البريفنج وما حضرتها، على اساس كذا صار عندي بلنتي، ولا كان المفروض انافس على المركز الاول الثاني. الف مبروك لكل اللي حضروا، وان شاء الله انهم استمتعوا بسباق رائع وجميل. سباق الراديكال الان يصبح المفروض، الله يبارك فيك ثانك. سباق الراديكال الان هو اقوى سباقات الشرق الاوسط بالكامل. 20 متسابق من اقوى المتسابقين في تاريخ المملكة العربية السعودية، كل واحد فيهم ينشال همه، كل واحد فيهم وزن ثقيل جدا، لكن الله سبحانه وتعالى وفقنا اليوم لاختيار استراتيجية صحيحة بين الدفاع والهجوم، بين البطل والغالي، واللي أنا أفخر أني أسابق معاه بندر علي رضا. توفقنا في الاستراتيجية، مين يدافع ومين يهاجم، والحمد لله خلصنا أول ثاني، وكان هذا بالضبط اللي ندور عليه. الجمهور ساعدنا والحمد لله توفقنا اليوم زي ما قال كابتن رائد، الاستراتيجية نفعت 1-2. والحمد لله الصقور السعودية اليوم يومهم رائع، دبابات فزنا، الفورمولا BMW فزنا، الآن الحمد لله الراديكال اللي هو السباق الأكبر وعنوان مهرجان سباقات السعودية هو بطولة الراديكال، 15,000 تذكرة انباعت، هذا كان ضغط كبير مرة علينا، لكن الحمد لله قدرنا ان احنا نوصل في المكان اللي احنا تمنيناه. الحقيقة فعالية جميلة، وهذا الشباب الجميل التواجد، وهذا يدل انه الشباب متعطش وعنده كمية ابداع وعنده كمية خلق، ولكن لم يكن هناك متسع او مجال او طريقة لابداء مواهبهم، ابداء الطاقة اللي عندهم. وبالتظاهرة الجميلة هذه لمسنا قديش انه هي كانت يعني احنا في امس الحاجة لها. تحياتي لوليد الفراج، تحياتي يا ابو الول. اقول لك لا تسالني شيء عنها، رحم الله امرئ عرف قدر نفسه. كيف؟ اقول لا تسالني عنها والله ما فهم فيها شيء، لكن انا اللي اشوفه صراحه بكل امانه شايف فيها ابطال جالسين يطلعون سعوديين فيها، اتمنى لهم التوفيق. خلينا نشوف امير سلطان بن بندر الفيصل وش قال عن حلبة الريم. حلبة الريم زي ما انتم عارفين هي اول حلبة تقام في المملكة العربية السعودية، الحمد لله سنة عن سنة في تقدم كبير، لا من ناحية أعداد المشاركين ولا من ناحية أعداد البطولات والسباقات ولا حتى من ناحية أعداد الحضور. يعني الحمد لله اليوم التذاكر اللي انباعت فقط ولها تقريبا من بداية الأسبوع وهي منتهية تقريبا 15,000 تذكرة، وهذا ندل عن رغبة الناس في هذه الرياضة، في مشاهدة هذه الرياضة وإثارة هذه الرياضة. احنا محتاجين في المملكة يمكن 10 أو 20 زي حلبة الريم منتشرة في المملكة كلها. حلبة واحدة ما تكفي المملكة العربية السعودية. المملكة العربية السعودية مساحة شاسعة، عدد سكان كبير، يتحمل أنه يكون فيه على الأقل حلبة في كل منطقة أو حلبة في كل مدينة. السوق السعودي يتحمل هذا الشيء، وحنا
يعني شغلتنا في الاتحاد ان شاء الله ان نسهل الامر للراغبين في الاستثمار في هذا الشيء لانشاء الحلبات. السباق هذا وضع للشباب لكي يكتسبوا خبره في هذه الرياضه لكي تطوروا المراحل الاكبر. ان شاء الله كمان عندنا السباق الثاني حق الرادك اللي حيطلع اليوم ان شاء الله بعد هذا السباق. برضو فيه متعه واثاره، سيارات اكبر، مكاين اكبر وسائقين اكبر. طبعا اولا اي حلبه لا يمكن ان تعطى تصريح او ترخيص من الاتحاد الدولي الا اذا كان متوفر فيها كل وسائل السلامه والامان في هذه السيارة، لا من للسائقين او للجماهير. في شروط لابد تكون في اي فعاليه اللي هي مثل سيارات الاسعاف، سيارات الانقاذ المبكر، المطافي، والسيارات نفسها تكون مجهزه لهذه السباقات. احصائيه بسيطه خلال السنين الماضيه عدد لاعبي الكره اللي ماتوا في الملعب اكثر من سائق السيارات اللي هي تعتبر او يعتبروها الناس رياضه اخطر. طبعا كشفت مصادر